السلام عليكم جميعا، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في هذا الفيديو عند الاستاذ عصام. اولا تنبغي نقول لكم رمضان مبارك سعيد ان شاء الله بكل ما تمناو وبالنجاح ان شاء الله والله يرفع علينا هذا الوباء ان شاء الله قريبا. دونك بالنسبه للفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نحاول نطرق للبكالوريا ديال 2019 ديال العام اللي فات، غير واحد لا فونكسيون، واحد الداله، وغادي نحاولوا نوريكم من خلال هذا الفيديو كيفاش نجاوبوا على الليميت، كيفاش نكالكوليو سيغتان ليميت، وكيفاش انني نقنع هذاك المصحح اللي يكون كيصحح الورقه ديالي. دونك انا بيان سور ما غاديش ندير الامتحان كامل، في انتظار انكم ان شاء الله تخدموه يعني في البيت ديالكم، ويمكن لكم تخليو التعليقات ديالكم في هذا الفيديو. وان شاء الله غادي نحاول نطالع عليهم باش نديروا التصحيح ديال الامتحان. اذا ما نطولش عليكم، نخليكم ان شاء الله مع التصحيح ديال الليميت. الوغ عطاني لا فونكسيون f est la fonction définie sur r étoile par f de x égale 2 plus 8 facteur de x moins 2 sur x fois l'exponentielle de x moins 4. اول حاجه calculer la limite lorsque x tend vers moins l'infini. دونك بيان سور عطاني بالنسبه لا يدوز الباك عربيه اف الى الداله المعرفه على ار نجمه. ار نجمه شنو هي؟ بيان سور هي ار ما عدا صفر. اذا الداله معرفه كتالي اف دو اكس كتساوي 2 زائد 8 عامل ل اكس ناقص 2 على اكس مضروبه في اكس ناقص اكسبونسيال ل اكس ناقص 4. دونك هنا كيف كتلاحظوا عندي داله الاكسبونسيال. دونك اول حاجه ملي كنشوف الداله وكنطلع عليها وكنعرف شنو الداله تحطات، شنو كنمشي ندير، شنو نقدر ندير في الوسخ ديالي؟ بيان سور كنكتب السميه ديالي في الوسخ ديالي ملي كنبدا نخدم، وكنحاول كنسترد النهايات الاساسيه ديال داله الاكسبونسيال، لي ليميت غوماركابل سكون ابيل. دونك شنو هما عندنا لي ليميت غوماركابل؟ كنمشي نديرها بالزربه بحال هكذا. ليميت اكس يؤول الى موال لانفيني ديال اكس كتساوي صفر. قاعده هذه عندنا كذلك ليميت اكس كيؤول الى بلس لانفيني ديال اكسبونسيال ديال اكس كتساوي بلس لانفيني. عندي ليميت عندما يؤول اكس الى موال لانفيني ديال اكس اس ار فوا اكسبونسيال دو اكس كتساوي كذلك صفر. مع هاد الار اسيدي، الار راه كينتمي، نديرو هنا كينتمي الى المجموعه ان ايطوال، يعني ان من غير الصفر. دونك شنو كنقصد انا بهذه؟ هذه كنديرها بصفه عامه، يعني نقدر نصادف ليميت في موال لانفيني ديال اكس او اكس كتساوي اوتوماتيكمون صفر. دونك هنايا بطبيعه الحال هاد الار ديالي شحال هي؟ راه هي واحد، حيت حنا عندنا كتسمى ان اليمون اونيك، عنصر محايد. دونك ما كنكتبوش حنا واحد في الاس، يعني عطاني هذه راه سي زيرو، عطاني يعني طحت في اكس اس 3 مثلا او اكس راه كتساوي صفر الى اخره. دونك هذه كتلخص هادشي كامل. اوكي مزيان. دونك قلنا بحال اللي قلت لكم كنحاول نسترد المعارف ديالي. كندير عاوتاني ليميت اكس كيؤول الى بلس لانفيني ديال او اكس على اكس اس ار، ياك حتى هذه كتساوي ليا بلس لانفيني، ياك. اخر نهايه هي الليميت عندما يؤول اكس الى صفر ديال اكسبونسيال دو اكس زائد واحد الكل على اكس كتساوي ليا واحد. هادو هما النهايات، عندي خمسه نهايات اعتياديه، 5 ليميت غوماركابل. داكور. دونك كنحط نديرهم في الوسط في لو بغيون ديالي، كنحطهم بحال اللي قلت لكم لو بغيون ديالي نكتب فيه السميه ديالي، ياك. وهذا الشيء بيان سور ملي نوصل للنهايه. اوكي. واحد النصيحه نعطيها لكم، كاينين بزاف ديال الطلبه وبزاف ديال التلاميذ تيقول لك بيان سور هذا راه امتحان للملاحظه، امتحان ديال تخصص علوم فيزيائيه وعلوم الحياه والارض، يعني الرياضيات ديالهم. اذا
تيقول لك اسيدي غادي نمشي نبدا بالداله هي الاولى. جو في كومونسي باغ لا فونكسيون. علاش؟ حيت فيها النقط بزاف، حيت فيها النقط يعني تتكون على 11 نقطه ولا 12 نقطه. لا، خطا كبير. لحقاش شنو غادي نقدر انا نعطيكم نصيحه ونتمنى ديروا بها، حيت بالنسبه لا فونكسيون هي واحد مساله كبيره، يعني بحال شي قصه. يعني اين فوا كتدخل فيها يعني ما خاصكش تخرج منها، خاصك حتى تكملها. كاينين بعض الطلبه باش كيديروا كيقول لك صافي هاد السؤال ساهل باش نخدم شي هذا ونخلي البلاصه وندوز للتمرين ديال الاحتمال، ندوز للتمرين العقديه. لا، من الاحسن لحقاش الداله خاصك ملي تبدا فيها تبقى معمق فيها حتى تساليها، حيت شي مرتبط بشي. دونك وعلاش قلت انني ما نبداش بالداله؟ عندي مثلا في الامتحان عندي 3 ديال السوايع 3 زور، دونك عندي في الاول 4 ديال التمارين في الاول ولا 3 على حسب سميتو، يكونوا 4 ولا 3. نقولوا 3 ديال التمارين ولا 4. هادو كنحاول ما نفوتش فيهم ساعه وربع كاع، كنخدمهم كاملين واحد مورا واحد. عندك التمرين ديال لي سويت، التمرين ديال لي بروبابيليتي، ديال لي نومبر كومبلكس اعداد العقديه، وإلا داروه تمرين مستقل تيقدر يدير لك التمرين ديال لي زانتيغرال التكامل. دونك بحال اللي قلت لكم هادو كاملين، هاد 4 التمارين كاملين كنحاول نساليهم عليا في ساعه وربع. الوغ شنو بقى قدامي؟ بقات قدامي واحد الساعه و45 دقيقه. دونك هادي كنعطيها سوا ديزون كنعطيها للداله، نعطيها ليتود دو فونكسيون. ديك الساعه تنعرف راسي بانني حيدت عليا واحد 9 نقاط ولا 9 ونص هي ولا هذا ياك. هنايا حاولت حيدتها عليا، خدمتها مزيان، وهاد الساعه 45 دقيقه تنكون انني مرتاح فيها تنخدم. واخا هكاك راه خصني نحاول ندير قل من ساعه و45 دقيقه. علاش؟ حيت ضروري نخلي واحد 10 دقائق باش نراجع هادشي كامل اللي درت انايا. داكوغ. دونك نعاود عاوتاني هذيك النصيحه. علاش قلت لكم ما نبداش بالداله هي الاولى؟ حيت الداله شنو كيوقع؟ نقدر ننسى راسي بزاف، نبقى غلط وتغلطني في شي حاجه ونبقى كنفكر فيها ونلقى راسي داير في الوقت هنا داير واحد ساعتين وربع مثلا. هادشي راه تنهضر معكم بالتجربه، وهادشي راه وقع بزاف ديال التلاميذ. دونك تخيلوا ديروا ساعتين وربع، دونك شحال بقى ليا باش نخدم انا الشيء الاخر؟ نولي ديك الساعه ولا كنخاف حتى يوقع هادشي. يعني كيوقع وتلقى راسك انك ضيعتي الوقت بزاف وما بقاش لك الوقت لهادو اللي هما ساهلين. داكوغ. دونك هذا بين قوسين فتحت هذا المجال باش الواحد ياخذ الحذر ديالو. وخصكم من دابا تبداو تعلموا تجيريو الوقت ديالكم. اذا دونك نرجعوا، قلنا شفت انايا التمرين ليكسبونسيال، مشيت درت انا في الوسخ ديالي درت النهايات اللي عندي. نقدر لا بغيت ندير الاشتقاق يعني اف بريم دو اكس ياك. يعني الا عندي ليكسبونسيال ديال اكس بريم راه هو نفسه، الا عندي ليكسبونسيال ديال او بريم يعني اكسبونسيال فوق منها داله بحال لو كان اللي عندي هنايا. دونك هذه الاشتقاق ديال الديريفي ديالها هي او بريم، كتشد داك لا فونكسيون كدير لها بريم وكتبقى ليكسبونسيال او. متفقين؟ دونك تنحاول انا نسرد هذا الشيء وعاد من داك الساعه نبدا الخدمه ديالي. داكوغ. تنحطهم هادو قدامي حيت هما اللي كيساعدوني. علاش تيتسموا لي ليميت غوماركابل ولا النهايات الاعتياديه؟ هما تيكونوا نهايات مساعده كيعاونوني هنايا. اذا دونك ننطلق مباشره في هذه الليميت هذه. شنو غادي ندير؟ دونك شنو كندير؟ نقدر نبدا بالبرهان يعني بلا ريداكسيون من الاول. نقدر نبدا بالبرهان عاد ندير استنتاج ديال الريزولتا النهايه الاخر. ردوا البال راه تيقول لك lors du calcul des limites on doit justifier يعني justifier vos réponses. يعني خاصك تعلل الجواب ديالك. يعني لا عطيت انايا الجواب صافي كتساوي قدا زيرو ولا ما نعرف هي شنو تساوي ليا والتعليل عندي ناقص، نكونوا على يقين ان النقطه تتكون ناقصه. دونك رد معايا البال فاش. دونك انا شنو غادي ندير؟ مثلا هنا بالفرنسي كندير لا ريداكسيون مثلا اوننا ولا لدينا بالعربيه اوننا. غنبدا بحاجه. دونك شنو كنلاحظ انايا؟ ليميت اكس طون بلس لانفيني موان لانفيني. دونك ليميت في موان لانفيني نمشي هادي اللي هنايا ياك. عندك اكس ناقص 2 على اكس ياك. خاي بيان ها هي اكس ناقص 2 على اكس. هادي شحال كتساوي؟ وهادي هاد القضيه هاد النوع من الدوال بزاف ديال الطلبه تينساوها.
هذه كتسمى اون فونكسيون راسيونيل، يعني داله جذريه. شنو هي داله جذريه؟ حدوديه على حدوديه، اون بولينوم سور اون بولينوم، ياك. الوغ lorsque j'ai une fonction rationnelle, ça veut dire polynôme sur une polynôme, et lorsque mon x il tend vers moins l'infini, donc je can dire le grand terme على le grand terme. شنو هي؟ يعني الاكبر اس على اكبر اس، كلشي تنسى هاد القضيه هذه كتنساوها. دونك اوتوماتيكمون هذه شنو هي الليميت تكون اكبر حد هنا لو كون تيرم سي اكس، هنا سي اكس، وهذه باغ لا سويت كتكون كتساوي هي واحد. تري بيان. دونك الليميت ديال هذه بس كتساوي واحد. انا هادشي اللي درت ليه، قلنا الليميت هذه كتساوي، ها كنبين ليه اي ليميت اكس كيقول الى دائما الطونفير ديالنا اكسبونسي دو اكس موان 4. شنو كتساوي؟ دونك اول حاجه اش كندير انايا في الحساب النهايه في لو كالكول ديال ليميت، كنمشي كنعوض اكس بموان لانفيني. ها نتوما موان لانفيني نقسم من 4 هي موان لانفيني، دونك او ديال موان لانفيني واخا هادشي ما غاديش نكتبو ليه انايا، ولكن مع راسي ليكسبونسي دو موان لانفيني فو زيرو. علاش؟ منين عرفتها؟ حيت عندك نهايه اعتياديه مساعده، ان ليميت غوماركابل ليميت لوغسكو غون اكس طون فير موان لانفيني دو اكس كتساوي زيرو. داكوغ، ولكن بحال اللي قلت لكم ما غاديش انا نعلل ليه بهادي، ما نكتبليش هادشي. دونك شنو غادي ندير؟ ندير ليه كتساوي صفر. علاش؟ مع avec limite lorsque x tend vers moins l'infini ديال x moins 4 égale à moins l'infini. دونك شنو هذه براسها بحال قلتي، هذه براسها كندير لها جوستيفيكاسيون، كنعللها. دونك قلت ليه بان الليميت ديال الفوق كتساوي x moins 4 تساوي moins l'infini دو، ولا ما نقولش دو حيت صافي دير، علاش؟ حيت دو استنتجت. et on sait que limite grand x tend vers moins l'infini ديال او اكس كتساوي صفر، ياك. كنقول لها سيدي راه نعلم ان راه الليميت ديال او اكس كتساوي صفر. دونك هنا برهنت دابا، شنو درت دابا؟ برهنت هذا وهذا، خدمت هذا وهذا. اذا دابا هنا عندنا واحد، ياكو واحد في 8 هي شحال؟ هي 8. الوغ 8 مضروبه في صفر شحال هي صفر. مزيانه، دونك هادشي كامل مزيان، حيت 8 في صفر مزيانه. ما عنديش j'ai pas une forme indéterminée. Une forme déterminée, par exemple, l'infini fois 0, c'est une forme indéterminée. Donc, j'ai démontré que ici est égal à 0. Donc, je n'ai la limite est égale à 2. ياك حيت هاد la partie est égale à 0. Donc, je n'ai la limite égale à 2. Donc, شنو كندير؟ دونك هنايا برهنت هنايا تندير ليه دونك يعني كاستنتاج ليميت x tend vers moins l'infini. غادي ندير ليه هاد لا بارتي هادي 8 فاكتور دو x moins 2 sur x fois l'exponentielle de x moins 2 ولا x moins 4 égal هادي كامله راه هي صفر. علاش؟ بحال قلت لكم هادي واحد، هادي صفر، وهادي 8. 8 في واحد هي 8، ايوا 8 في صفر هي صفر. صافي هذاك. الوغ هادو لي ريداكسيون كنشونجيهم على حسب التناسق ديالي. في العربيه مثلا غادي ندير لدينا وكذا مثلا، دونك هادشي راه مع كذا، ايوا نعلم ان ومنه الى اخره. صافي نستنتج. دونك تبقى تبدل هادو ديال لي ريداكسيون، راه مهمين بزاف، ولكن ماشي بالضروره يكونوا بواحد التسلسل. يعني انت خصك على حسب السياق ديالك، يعني كاستنتاج اخير. الوغ ليميت اكس طون فير موان لانفيني ديال اف دو اكس تتساوي ليا جوج. هي اللي بقات كنأطر ليه الجواب ديالي. صافي انا ساليت، انا حسبت ليميت ديالي. داكوغ. دونك كونوا على يقين ان التلميذ ملي كيجاوب بهذه الطريقه راه حتى داك المصحح راه كتقنعو، يقول هذا التلميذ راه قاري وعارف شنو كيدير، ماشي زعما صافي غير ندير ليه طق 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 وما نديرش البرهان داكشي ما كاملش وكذا. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا كيفاش. اذا غادي نحبس هذا بالنسبه للفيديو ديال اليوم، غنحبس هنا وغادي نخلي لكم في واحد لو بوست الامتحان ديال 2019 في انتظار انكم تحاولوا تخدموه وبداو بلا فونكسيون.
باش نديرو التصحيح ديالها ان شاء الله. وواحد المساله، انا في الفونكسيون اللي خدمنا دابا في هاد الليميت اللي درنا، راه انا تعمدت بالعاني ما نديرش واحد الحاجه فيها باش ما نوريكمش الامتحان، يعني حتى تحاولوا تفكروا فيه. دونك بالنسبه للفونكسيون انا راه عندي هنايا كاين اوسي 2 اوكي، جوج زائد 8 عامل ل x موان 2 سور x الكل اوسي 2 ليكسبونسيال دو x موان 4. داكوغ، دونك هذه هي الداله ديالنا اللي عندنا اللي عطاوني العام اللي فات. اوكي، دونك قلنا باك rattrapage ديال 2019، دونك استدراكيه ديال السنه الفارطه. اوكي، دونك هذه هي الداله اللي دونك خليو حاولوا تخدموا هذا الامتحان، وان شاء الله نتلاقاو في الفيديو الجاي باش نديرو التصحيح ديالو. دمتم في رعايه الله.